السلام عليكم، مساء الخير، أهلا بكم في قناتي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. مرحبا بكم. في هذا الفيديو جبت لكم هنا هذا ال fond de teint، رايحة نهضر لكم عليها بعد تجربتي معها العديد من المرات وانا نشري من هذه اولاي، لكن حاليا هي هذه راهي قديمة شويه، استعملتها عندها فترة طويلة ملي شريتها، وعندي انواع اخرين تاع les fonds de teint حطيت لكم عليهم فيديوهات كذلك وهضرت لكم عليهم، وشن هي الحاجة اللي شفتها في هذوك les fonds de teint اللي عندي، وحطيتهم لكم في فيديوهات وهضرت لكم عليهم، واش يعني الحاجة المليحه فيهم والحاجة اللي ماشي مليحة فيهم، وقتاش يعني تستعمليهم. كاينين les fonds de teint على بالكم عندهم الوقت نتاعهم. هنا هذه ال fond de teint هذه رخيصه، هذه ماشي غاليه، السعر نتاعها ماشي غالي نهائيا. تلقاوها كانت وقت حتى ب12,000، ممكن دوكا زادت شوية. انا عندي قلت لكم فترة طويلة ملي مده طويلة ملي شريت هذا ال fond de teint اولاي، وهي عندي الان مازالت فيها شويه، على خاطرش ما رانيش نستعمل fond de teint بزاف، على هذه راهي حكمت بزاف. ما نستعملش انا les fonds de teint بزاف في وجهي، لكن كنت في واحد الفترة نستعمل بزاف هذا النوع، نستعمله بزاف ونخرج بها. يعني حبيت غير ننصحكم بها بهذا ال fond de teint، يعني تقدروا تشريوها وتستعملوا. الحاجة اللي عجبتني فيها انها ما تسبب لكش مشاكل في البشره، ما تسبب لك حتى مشاكل في البشره، والله رائعة رائعة جدا. يعني ما تخافيش منها ان تسبب لك تجاعيد. كاين les fonds de teint كي تستعمليها مرة وزوج تحسي البشرة نتاعك ماهيش normal كيما كانت، تحسيها بدات تنضر. وهذا ال fond de teint تفكرت قلت والله نحط لكم فيديو عليها ونهضر لكم عليها. يعني من النوع اللي ما يضركش نهائيا، ديريها يوميا، ديريها صباح وعشية اذا حبيتي، وحتى في الشمس ما تخافوش منها انها تسبب لكم اي بقعة او حبوب في البشرة، او يعني تسبب لكم اي مشاكل من مشاكل انواع البشرة. يعني صدقوني ما يصيبكم حتى مشكل من هذا ال fond de teint، رائعة رائعة جدا. وحتى يعني الاسمرار، يعني تستعمليها وحتى في وقت الشمس وما تخافوش يعني راح تسبب لكم هذاك الاسمرار، الوجه البشرة تاعك تفسد وتولي تكحال، ولا ما تخافيش منها نهائيا. انا هنا شاريه رقم 1، يعني كل واحد يشري على البشرة نتاعو، لان هي درجات كيما les fonds de teint كامل درجات، ومن رقم 1 ما على باليش حتى لواش 10، ما على باليش. المهم انا شاريه هنا numéro 1 او numéro 1، هنا شاريه رقم 1. قلت لكم نستعملها، استعملتها سنوات، شحال من عام وانا نشريها، كل ما تخلص لي نشريها. ليش عندي fond de teint واحدة اخرى، لكن نحب هي نديرها، تخلي البشرة نتاعك بيضاء، يعني تخليك وجهك ما شاء الله، وتدخل في الجلد، ما تخافيش منها انها تقعد وتبقى هكا باينة، ما تبانش نهائيا. تستعمليها تجي البشرة ما شاء الله، وحتى تحسيها كانها ترطب، فيها فوائد للترطيب وفيها فوائد كانه فيتامينات، كانه فيها تخليك البشرة نتاعك هكا منورة ومفتحه ورطبه وتلمع la peau نتاعك. يعني هذا جربوها ما تخافوش منها نهائيا، اذا لقيتوها تشريو منها. اللي شايفه روحها انها تستعمل les fonds de teint ديما بحكم خدمتها ويعني تخرج يوميا، تقدر تشري منها وتستعملها. خليكم les fonds de teint هذوك اللي يكونوا عاقدين بزاف، وكي تستعمليها تخلي لك البشرة نتاعك كانه حطيتي جلد على البشرة نتاعك، مش حقيقية. يعني انا ما نحبش هذيك les fonds de teint اللي تخلي لك البشرة نتاعك كي تقدمي الوحدة هكا تلقاها كامل fond de teint، ما تلقايش البشرة نتاعها الحقيقية هكا تبان شوية. لكن هذه تخليك كانك طبيعيه، وفي نفس الوقت تخلي البشرة رطبه ناعمة لينه، حتى المسامات دوك ما تبانش فيهم les fonds de teint. كاينين حتى وحده تقدمي ليها تلقاي المسامات فيهم les fonds de teint، البشرة نتاعها كامل كانها قشرة من الفوق تاع fond de teint. هذيك الحاجة انا ما تعجبنيش. Les fonds de teint هذوك النوع اللي يديروا كانها غطاء على البشرة، هذيك انا ما تعجبنيش. يكوفريوها، يعني حتى تولي ماكش حقيقيه، ماكش انت هي. لكن هذا ال fond de teint هذه Olay والله هايله، صدقوني انا جربتها بزاف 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 وشفتها مازالت تتباع، يعني عندها سنوات وهي ال fond de teint هذه كاينه، على ما اظن صنع امريكي هذا ال fond de teint، والله ما على بالي، normalement تاع امريكا. هي نسيت، هي الرمز امريكي، هذيك تاع امريكا. عجبتني هذا ال fond de teint، قلت لكم ما تسبب لكم حتى مشاكل في البشره، حتى مشاكل في البشره. حبيت نحط عليها فيديو. ممكن نكون نرميها، ساعات نخلي منتجات نقول من ليش انا عملت عليها فيديو وقت، يعني بصح نحب نخليها، نقول ممكن يعني نعاود عليها فيديو ونهضر عليها. ممكن عملت فيها عليها فيديو، اكيد نكون عملت عليها فيديو قديم، لكن انا حبيت هنا نذكركم بها وحتى انا نذكر روحي بها. باذن الله راح نشري وحده جديده. هنا هذه قلت لكم راهي قديمة بزاف، ما نستعملها دوكا وهي قديمه، ما راح دير لي والو صدقوني، وهي قديمة ونقدر نقولوا ولات périmée، وتستعمليها ما تسبب لك حتى مشاكل للبشره مع انها قديمة وما دير لك والو، ما بالك انك تشريها جديده. والله هايلة هذا ال fond de teint، انا ننصح ونعاود. كاينين هذوك les fonds de teint الرخاص، بصح انا ما جربتهمش كامل، اكيد مش حنجرب، لقيت حاجة عجبتني هي اللي راح نشريها. انا هذه ننصحكم بها Olay، والله غير تهبل، اشريوها. ممكن السعر تاعها تلقاو 15,000، 12,000، ما على باليش السعر تاعها، وتلحق 20، ال prix تاعها مليح. يعني انا هذه باذن الله راح نزيد نشري منها، لانها قلت لكم تعجبني بزاف هذا ال fond de teint. حتى في المناسبات تقدري ديري، حتى في المناسبات. طولت شوية في الفيديو بزاف، هضرت بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.